अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ कारी मोहम्मद सफदर। आप देख रहे हैं मेरा चैनल हक सच का साथ कुरान एकेडमी। आज हम पढ़ेंगे तख्ती नंबर 14 और नूरानी कायदा मुकम्मल करेंगे तरतीब के साथ। आओ दोस्तों बच्चों चलते हैं सबक की तरफ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ميم راز برمر را بشرو مروا را باز بالرب با يازر بي ربي ميم دال بشمود دال تازبر داد مدد حاق بش حق قاف تازبر قد حقد خاف تازبر خاف فا تازبر فات خفت تا بازبر تب با تازبر باد تبت تازبر تا خال امدر خال تا خال لام تازبر لد تخلد قاف دال زبر قد دال ميم زبر دم قدم تا پشتو قدمتو واس غا زبر وس صوبا بصب والصب حاضر حي والصبح واشين زبر وش شين ميم زبر شم والشم سين زر سي والشمس واشين زبر وش شين فاز زبر شف والشف عين زرعي والشفعي باس غازر بس صاب زبر صاب بالصب رازري بالصبري واس غازر واس صا يازبر صي والصي فازر في والصيفي والام ول لم يزبر لي واللي لم زر لي والليل واتازبر وات تا يزر تي والتي ننزرني والتيني وازازبر وز زا يازبر زي والزي تا وابشتو والزيتو نونزرني والزيتوني سين جيم زر سج جيم يازر جي سجي لام دوزر لين سجيلين سين جيم زر سج جيم يازر جي سجي نون دو بش نون سجين ميم نون بش من فا كاف برفك منفك كاف يازر كي منفكي نون زبرنا منفكينا فاز برفا همزة نون زر إن فإن نون لام زبرنال فإن الجيم نون زبر جن فإن الجن نون زبرنا فإن الجن تازبر تا فإن الجنة لام زر لي حبابش حب لحب با لام زر بال لحب بال خاء يازبر خي لحب الخير رازري لحب الخير همزة زري ذال سين زبر زس إذا سين زبر سا إذا سا ميم ألف مد زبر ما إذا السماء همزة نون بش إذا السماء شين قاف زبر شق إذا السماء انشقت قاف تعزبر قد إذا السماء انشقت ميم تعزبر مد طا ألف زبر طا مد طا را زري مد طاري قاف نون بش مد طارق
نون جيم زبر نج ما الطارق النجم ميم سابش مس ما الطارق النجمس سا ألف زبر سا مسا قاف زرقي ما الطارق النجم الساقي بابش بو ما الطارق النجم الثاقب ما الطارق النجم الثاقب ميم نون زر من شين راز بر شر من شر را لام زر من شر واس زر بس من شر الوسواس وألف زبر با من شر الوسواس سين لام زر سل من شر الوسواس خان زبر خان نون ألف زبر نا خنا سين زر سين خناس من شر الوسواس الخناس صدق الله العظيم.